سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله على انكم تكونوا بخير وعلى خير في افضل الاحوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله جايبه لكم واحد الموديلات غزاله كتحمق من القفطان المغربي العصري، موديلات جميلة بزاف، موديلات مطروزه وملبسه بالعقيق المهرس، منبته بالعقيق عادي. فالمهم هاد الموديلات بانواع مختلفة، تصاميم مختلفة، زواق مختلف. كنتمنى على ان هاد الموديلات هادو ينالوا اعجابكم. فاللي اول مرة غادي يشوف القناة ديالي ما ينساش الضغط على زر الاشتراك ويبارطاجي الفيديو مع الصديقات ديالكم باش حتى يشوفوا الجديد في القفطان المغربي، اخر ما كاين في القفطان المغربي العصري. فالمهم كيف ما كتلاحظوا انا دائما كنحاول على انني نجيب لكم موديلات غزاله كتحمق من القفطان المغربي العصري، موديلات جميلة جدا. كيف ما كنلاحظوا هذا الموديل هذا كي كتلاحظوا الموديل ديالو هذا كذلك كيف كتشوفوا الخدمة، زواق المعلم نازل بالعقاد، الالوان متناسقين، مطروز بالصقلي الحر وكذلك العقيق. هاد الزويوقه هذه كتجي من اللور ديال القفطان. كي كتلاحظوا هاد القفطان هذا منبت بالعقيق، كتشوفوا الخدمة ديالو متقونه، الطرز اللي فيه غزال كيحمق. هاد الزواقه هذه كتجي فيه من اللور ديال القفطان، كتجي هاد الزواقه هذه في الظهر وكذلك في التحت حتى هي كتجي هاد الزويوقه هذه. هاد القفطان هذا تقريبا بربعه ديال الالوان كاينين كاملين، الالوان مناسبة بعضياتها، متناسقه مع بعضياتها. كتلاحظوا الخدمة ديالو كيف دايرة، خدمة متقونه منبت بالعقيق. كتلاحظوا تنبات غزال كيحمق. كي كتلاحظوا هاد الزواقه هذه كتجي له من الظهر ديالو، كاينه واحد الزواقه، زواقه غزاله كي كتلاحظوا ما عامرش بزاف. كي كتلاحظوا هذا الموديل هذا منبت بالاحجار، كذلك الموزون، كذلك منبت بالعقيق. موديل هذا كذلك اخر، هذا الموديل فضلوا على انهم يديروا فيه الشبكة في الويدات ديالو، كتلاحظوا كذلك حتى في الظهر ديالو. هذا الموديل هذا كي كتلاحظوا بجوج ديال اللوينات، الالوان اللي هي مناسقه مع بعضياتها، جاي منبت بالعقيق من في الظهر وكذلك في الكتاف. الا لاحظتوا ان العقادي كاينين في الكتاف. كتلاحظوا هذا الموديل هذا جاي مهابط بالعقاد، كذلك التصميم ديال الايدين ديالو كيف دايرين، هذا التصميم ديالو مختلف. كتلاحظوا هذا القفطان هذا دايرين فيه جوج ديال الالوان اللي هو الخضر الملكي وكذلك الموف، جايين الوان متناسقين، زواق المعلم كذلك. كي كتلاحظوا هذا القفطان هذا تسوب ساتان منبت بالعقيق، جاي مشارجي واحد شوية، التصميم ديالو غزال كيحمق. جاية هاد الزويوقه هذه كاينه في مورا الظهر ديالو. كتلاحظوا هاد القفطان هذا خادمين له التنبات ديالو منبتينو بالعقيق اللي هو تقريبا نفس اللون ديال الثوب ديال هاد القفطان هذا. كتلاحظوا هاد القفطان هذا حتى هو اختاروا فيه واحد جوج ديال الالوان منبتين بالعقيق، حتى هذا كذلك منبت بالعقيق، جاية فيه واحد الزواقه في اللور ديال القفطان. ثم هذا خفيف، كتلاحظوا التصميم ديالو كيف داير. هذا القفطان كذلك حتى هو منبت. فما تنسوش تكتبوا لي في التعليق اش من قفطان عجبكم في هذا التشكيلة هذه. كتلاحظوا هذا القفطان هذا كيف داير التصميم ديالو، غزال كيحمق. انا صراحة حمقني هذا القفطان هذا، لا الالوان ديالو لا كذلك حتى التنبات اللي منبت، جاي متناسق بزاف بزاف بزاف. كاين هذا الموديل هذا ديال هذا القفطان كي كتلاحظوا الخدمة ديالو جاي منبت من اللور، مشارجي شي شوية في التنبات ديالو. كتشوفوا هذا القفطان هذا كذلك حتى هو خفيف، الخدمة ديالو حتى هي خفيفة، الخدمة ديالو غزاله كتحمق. صراحة القفطان المغربي ما كاين ما احسن منه يتلبس هكا في المناسبات، واو كيجي شي حاجة غزاله كتحمق. كتشوفوا هذا الموديل هذا مختلف، جاي قفطان بالسروال، كتلاحظوا التصميم ديالو، زوون، منبت بالعقيق. كتلاحظوا. فغادي نخليكم مع باقي التشكيلة، كنتمنى على انها تنال اعجابكم. الى تشكيله اخرى ان شاء الله، الله يعاونكم.